مرحبا جميعا. اليوم أنا راح أتكلم عن ببغاء الجاردين. أول شي راح أتكلم عن تاريخ هذا الببغاء وليش سمي بهذا الاسم. سمي بهذا الاسم نسبة إلى السير ويليام جاردين اللي هو من طبقة النبلاء ببريطانيا. كان مهتم جدا بعلم الطيور والطبيعة. هذا الببغاء جاب له إياه ابنه هدية بعد رحلة بحرية على القارب استغرقت 3 سنوات. فذكروا بإحدى مدوناته عام 1849 وسمي بهذا الاسم جاردين نسبة إلى هذا السير ويليام جاردين. طبعا في له أسماء تانية مثل كونغو باروت، ريد فرونتد باروت، والمعتمد عالميا دائما نحن بنعتمد الاسم اللاتيني مثل ما شايفين تحت الكتبه البنفسجي هو بوسيفالوس. فأي بلد مهما كان اسمه الشائع بس تكتب الاسم اللاتيني بتحصل على المعلومات عليه. لمحة عامة عن هذا الطائر. موطنه الأصلي أفريقيا، بيعيش وسطيا 40 سنة، حجمه من 28 ل 30 سنتي تقريبا بحجم الببغاء التمنة. بينضج جنسيا سن البلوغ متوسط 4 سنوات، طبعا حسب البيل أحيانا أقل شوي أحيانا طول أكتر شوي. ما في تمييز بين الذكر والأنثى، ما في من ناحية الشكل، لكن لحتى الواحد يعرف لازم إجباري يعمل تحليل DNA. الصغار مثل ما شايفين هلا هون بالراس ما بيكون في ما بيكون لسه اخذ الالوان. لما بيكبر شوي بالعمر بياخذ الالوان مثل ما شايفين هون على اليمين. الراس بصير فيه بقى لون، بتاخذ بقى الريش بيتلون محل منطقة الجناح ومحل منطقة الراس، احيانا احمر احيانا اورانج حسب السلالة. صفات وسلوك الجاردين: هو كتير حنون يعني مثل الكاسكو. بيجي بيعطي راسه، يعني مو مثل ببغاءات الذرة. كتير فضولي، كتير مشاكس. إذا تركته لحاله حطيت له شوي ألعاب بيسلي حاله بحاله. لكن طبعا مثل كل الببغاوات لما بيبلغ سن البلوغ بيصير بيميل للعض، بيتغير شوي مزاجه. طبعا كل الببغاوات أثناء سن البلوغ أو أثناء تبديل الريش بتصير شوي نزقة، بتصير مزعجة وبتصير تعض وحتى بتصير تصرخ. ميزة هذا الطائر إنه هو ما كتير مزعج. يعني تاني شيء انه بالنسبة للكلام كتير بتجيني اسئلة، هو يعني من ضعيف الى متوسط، مو من الببغاوات المشهورة بالكلام، لكن يعني ممكن يتكلم، ممكن يتعلم الكلام. طبعا هو كمان من الببغاوات المدمرة. يعني شو مدمرة؟ يعني بيحب هيك كتير يكسر الشغلات، فيفضل انه وضع القفص الالعاب الخشبية والالعاب اللي هو خرج يسلي حاله فيها ويقعد يكسرها بمنقاره. مثل ما حكينا من قبل هو ببغاء ماكر ومن كتر ما هو ذكي وماكر يعني لازم واحد يعلمه الانضباط. كمان تحدثت عن هذا بفيديو قديم انه كيف تعليم الببغاء الانضباط. حلول لبعض مشاكل الجاردين. مشاكل الجاردين انه اذا حطيت له مثلا نية المي بده ينزل يتسبح فيها، بده يلوث الدنيا، او مثلا بده يشيل تبعية المي بده يروح يكبها لبرا، مشاكس جدا جدا يعني فوق ما بتتخيلوا. فبعد هذا الحلول انه بروح بحطوا مثل هاي الزجاجة القنينة مثل ما شايفين انتو هلا هون بالصورة هاي الصفراء. لكن لازم واحد ينتبه انه احيانا تجي تثبيت على شكل راسور، فلا تشتروا هاي اللي فيها راسور لانه ممكن تعلق اجره فيها. صايرة حالات وعلقانة اجر الجاردين وعلقانة سواء الجاردين او غير ببغاوات. فيفضل دائما اللي مثل بهذا الشكل انه التثبيت اما معدني او شيء، المهم ما يكون بسلك راسور. الشغلة الثانية هاي لحل مشاكل. الحل الثاني كمان احيانا لما بنحط باليتس فبيقوم هو الببغاء، طبعا مو بس الجاردين كل الببغاءات بتجي بتاخد الباليتس او الزبريم بتبلها بالمي مشان تضر اياه، فبتترك قسم منه وبتكون اكلت قسم، فكله بوسخ المي وممكن بعدين تصير بيها مناسب لنمو الجراثيم. فبالبداية بيعودوه على هاي قبل ما يشيلوا المي، بيحطوا الاثنين وبعدين بيتركوا هاي الزجاجة. هون في نقطة مهمة مثل ما شايفين بالصورة، هي كتير منتشرة هاي الألعاب للجاردين انه بس بيحطوه بالقفص مشان يحسن ينام، انه مثل مثابة بيت لإله. هاي اذا كانت انثى لا يفضل وضع، هاي من الاخطاء الشائعة، اذا كان الجاردين انثى لا يفضل وضع هاي اللعبة لانه بتحفز فيها
غريزة انه وضع البيض، يعني بتعتبره مثل العش وبتحفز بغريزة وضع البيض، فبتصير مع مشاكل انه دايما مثل بعض الكوكاتيل بتضل بتوضع البيض حتى بدون ذكر، وبيصير عندها مثل مشكلة مزمنة. فكتير اللي بيعانوا من اذا كان عندهم انثى بيعانوا من هالمشكلة ومو صحية بالنسبة لها. آخر شي بقى هذا الببغاء هو ببغاء سهل يتكيف مع البيئة المحيطة فيه، مناعته قوية، متكلم مثل ما حكينا من قبل انه من ضعيف الى متوسط، مناسب لحياة الشقق لانه هو ما كتير مزعج، وسهل كتير تعويده على الانواع التانية من الطعام لانه هو كتير فضولي. هاي صور لببغاء جاردين كان عندي بال 2013. هي انثى اسمها كوكي، كتير حنونة، كتير فعلا يعني من الببغاوات المميزة اللي ربيتها. فبنصح كمان كل واحد محتار وما بيهمه كتير موضوع الكلام انه يربي هذا الطائر. اذا عجبكم هذا الفيديو اعملوا لي سبسكرايب لحتى لا يفوتكم الفيديوهات الجاية. شكرا كتير لكم.